اليوم حتى الحكي راح، لان هاي الفرحة الكبيرة بين اهلنا وبين ناسنا وبعدان القطاع الكبير، بابل، بابل الحضاره، بابل العراق. وان شاء الله يا رب اليوم نسمع احلى اغاني واحلى مواويل هذا الجمهور الوفي اللي حاضر لنا اليوم.